عسلامة الناس الكل، شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بما انه عجبتكم ال recette نتاع ال crème au beurre اللي هبطتها قبل، جيتكم المرة ذي ب recette crème au beurre واحدة اخرى سهلة زاده كيف كيف بنفس الطريقه، مكونات مختلفة وبرها. donc لهنا خذيت 500 غرام مارغرين، تحبوا تاخذوا زبدة ولا مارغرين كيف كيف. نركضوهم لهنا لين تولي زبدة بيضاء، تولي كي الكريم. لهنا وريتكم بركة ال fouet، انا غلطت déjà من الاول راكبه ال fouet الاخرى، وهي normalement نستعملوا ال fouet هذه الاخرى نتاع العجين، وهذه اللي يلزمنا نستعملوها. ولهنا كما قلت لكم قبل، كي نركضوا الزبدة ساعة ساعة نوقفوا الماكينة ونهبطوا les bords هذوك مايا، خاطر الزبدة معناها تصير تلصق في الاجناب وما تقعد معناها. déjà تشوفوها نتوما، الوسطاني بياض و les côtés معناها هذوك les bords تقعد الزبدة لاصقه فهم في les côtés. donc نوقفوا ساعة ساعة ونهبطوها. لهنا هزيت ال bol شوية كيما تشوفوا، دورته هكا باش يخلط للجناب بالكدا بالكدا. وهذه زبدة كيما تشوفوها ولات بيضة كيما تشوفوا كي الكريم. لهنا تو في المرحلة دي باش نزيدوا المكون الثاني اللي هو الحليب المركز المحلى. الحليب المركز المحلى ذي déjà قبل هبطت لكم ال recette، ادخلوا على تيك توك ولا الفيسبوك ولا اليوتيوب ولا الانستغرام Cuisine by توفا، تلقاها موجودة بمكونات زادة بسيطة جدا واقتصادية على الاخر و recette طيارة على الاخر، بالحق تستحقوها في برشا انواع نتاع حلويات. donc لهنا انا عندي 400 غرام حليب مركز محلى، نحطه بشوية بشوية ونذوقوا هكا معناها نتوما والحلاوه. كما نقول ديما نقول لكم، انا الحقيقة ما نعملش الكريم، ما نعملهمش sucré برشا، ما نحبوش احنا في الدار en général ما نحبوش حاجة حلوة برشا. donc نتوما عينكم ميزانكم، تنجموا تستعملوا اكثر كما تنجموا تستعملوا اقل. لا محالة اقل ما نتصورش، اما في ال zone تاع 400 غرام تاع حليب مركز محلى ça va تجي، بالخاص كان باش تزيدوها بعد مثلا شوكولا ولا حاجة حلوه، donc تولي باهيه. donc لهنا نحطو بشوي بشوي كما قلت لكم ونبداو نحركو ساعة ساعه، نهبطو زاده كيف كيف les bords، خاطر الحليب المركز المحلى يقعد يحل في les bords. donc نحركوها نقلبوها هكا ونرجعو نخلطو. وهذه الكريم اللي تحصلنا عليها كما تشوفوا ال texture نتاعها ما شاء الله طيارة بصراحه، انا تعجبني برشا. بالنسبة للجاتوات نستعمل كان هي، يجيك الجاتو واقف حتى يقعد مده معناها البرا بعد ما تخرجوا من الفريجيدير ما يجرى له حتى شيء، يقعد واقف كما هو. في المرحلة دي تنجموا تزيدوها pralines، تنجموا تزيدوها pâte noisette، pâte pistache، pâte framboise، تنجموا تزيدوها الشوكولا، كيما تنجموا تخليوها nature كيما هكا تستعملوها كيما هي. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، وكان عجبتكم ما تنسونيش في ال j'aime و like وال partage، وملتقنا في فيديو جديد ان شاء الله.